ازيكم عاملين ايه؟ وقبل ما نبدأ فيلمنا يلا بينا نصلي على النبي، وما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة. وجايب لكم النهاردة فيلم حكاية، بس الأهم عندي تتابعوني للنهاية. وفيلمنا بيبدأ معانا بمظاهرة من الشعب علشان مش عايزين الدولة تهدم الكلية بتاعتهم، وبتبقى الحكومة هنا نازلة هجوم ضد الطلبة، وبيقول الطفل سوبر للظابط ما ينفعش تدخل المنطقة دي لأنها تبع مايكل. فالظابط هنا بيقول له مين مايكل ده؟ أنا عايز أعرفه. والظابط ساعتها بيلاقي صاروخ داخل هنا في دماغه، وبينزل مايكل وبيكون اسمه شهرته بجيل، وبيضرب الحكومة وبيروق عليهم على الآخر، وضرب فاخر من الآخر، وبيخلص عليهم كلهم لحد لما بيخلي الحكومة هي اللي بتجري من الشعب. وبيروح بجيل هنا ليتو الوزير وبيقول له الفيس بتاعك نزله عليه ان انت هتهدم الكلية، ومن ساعتها الشعب بصراحة هايج عليك. وباتو بيقول للوزير ان بشير هو اللي سرق الفيس ونزل عليه كمان الاشاعات دي. وبشير بيقول للوزير انا هحللك كل ده، وبياخده من ايديه وبيطلع البلكونه للشعب. وبشير بيقول لهم ان الوزير بيوعدكم ان الكليه دي مش هتتهد نهائي. وبيصحى بشير وبيلاقي عمته بتقول له ان هم رايحين يعسوا هنا في قريتهم اللي جنبهم. فبيقول لها بشير هو العسا برضه بيتحط له ميك اب؟ فبتقول له عمته ده علشان اتاري بس التكاعيت اللي في وشي يا حبيبي. بس بيجي باتو هنا وبيفتحهم كلهم، وبيقول له ان فرح انشيل النهارده واحنا رايحين كلنا علشان نحضره. وبيبقى الفرح هنا شغال، وساعتها القديس بيقول للعريس موافق على العروسه؟ والعريس بيقول له طبعا. والقديس هنا بيسال انشيل موافقه على العريس؟ بس ساعتها هي بتسكت، وبعدها بتقول له انشيل انا عايزه بصراحه اتجوز بشير، وهو اللي انا بتمنى ان هو يكون جوزي. وبشير ساعتها بيتسحلق هو واهله بره القاعه. وبتروح انشيل بالليل لبشير على المركب وبتقول له انت ايه اللي بيجيبك كل فرح ليا؟ انا بصراحه اول ما بشوفك بتوتر وفرحي كله بيبوظ. وبشير بيتاسف لها ساعتها وبيقول لها على العموم الفرح الجاي بتاعك انا مش حاجه خالص. وانشيل ساعتها بتتعصب وبترمي له هنا كارته للاكل وبتمشي ساعتها. وبيبقى بشير في العربيه مع كثير، وكثير بيساله انت ايه اللي خلاك تروح فرح انشيل؟ وساعتها بشير بيقول له انا كنت بس رايح اكل برياني علشان بقالنا كتير بصراحه ما اكلتوش. وبتيجي مجموعه بلطجيه تتلم ورا العربيه، وبيحدف المجرم ده عليهم البيض، وبينزل لهم بشير وبيحدف السيف على بطن المجرم، وبياخد الموتوسيكل وبيروح يرتب عليهم على الاخر، وضرب فاخر من الاخر، وبيخلص عليهم. ولما بيجي الملثم ده بيهجم عليه، بشير هنا بيشت القماشه من على وشه وبيقول له كنت عارف ان انت هيرو، وبيضربه ساعتها. وبيروح بشير يركب العربيه مع كثير، بس بيلاقي صاحبه هنا قاطع الكلام ورقبته كمان متعوره، وبيفهم ان هيرو جه وضربه بالحديده في رقبته، وبيوديه بسرعه هنا على المستشفى. وبيبقى كتير هنا في العمليات، وبيطلع الدكتور لبشير وبتقول له ان هو بقى كويس، بس الخبطه كانت في العمود الفقري وهيحتاج سنه على الاقل علشان يرجع يتحرك تاني. وبتروح فيبو لبشير وبتقول له انا عايزه اعرف بلطجي زيك ايه علاقته بكثير الاستاذ الرياضي؟ الضربه دي كانت تقصدك انت وهو اخدها بتاله. فبيقول لها بشير ايوه. فبتقول له انا امي كانت بتشتغل في البيوت، وباقي البنات اهاليهم هنا بياعين وبيصلحوا كسم كمان، وكثير هو اللي ادانا امل اننا ممكن نبقى حاجه، وجاب لنا اكل وهدوم كمان، وكان هيخلينا هنا ناخد الكاس، لكن دلوقتي كل حاجه خلاص راحت. وبيفوق كثير وبيبقى كايتو هنا رئيس النادي بيقول له فكر في نفسك دلوقتي، وحوار البنات ناكله السنه الجايه. فبيقول له كثير لا لازم يسافروا. فبيقول له كابيتو طيب هجيب مدرب ساحر زيك يفهم اللعبه في 10 ايام منين؟ فبيقول له كثير بشير هو اللي يقدر يدربهم. وبيحكي له من 7 سنين لما بشير كان بيلعب في الماتش وبيكسبه كمان وبياخد الكاس كالعاده زي كل ماتش. وكان رايا هنا ابو بشير قاعد في العربيه وعصابات المنطقه كلهم ملمومين عليه، وبينزل رايا وبيضربهم كلهم بالسيف وبيروق عليهم وضرب فاخر من الاخر، وبيخلص عليهم كلهم. وبيجي بشير هنا فرحان بالكاس، وبتيجي انشيل تضرب صاحبه بالقلم علشان مرتبط بصاحبتها ومتوخه كمان وراه، وبتنتش الكاس هنا من بشير وبتضرب الشباب بيه، وبيترمي الكاس في الارض بعد ما بيكون هنا اتخربش. وبشير بياخده هنا وبيزعق لها انا اخدته بعد 6 ماتشات وانت بوظتي شكله كده على طول. فبتقول له انشيل ولا يهمني، بكره هجيب لك من الورشه واحد شبهه بالظبط. فبيشد بشير هنا من رقبتها البطاقه بتاعتها وبيقول لها لما تجيبي الكاس هبقى اديك البطاقه بتاعتك. وبيروح بشير المنطقه وكيرانه كلهم عاملين ليه احتفال، وبشير بيبقى مخطي الكاس بالتيشيرت بتاعه. والست العجوزه هنا بتقول له والنبي انا لازم اشوف الكاس عشان اخد
بياخد انفاس الاخيره وخلاص كده كفايه قوي من الدنيا. وباتو ساعتها بيوريها الكاس وبيقول لها خلاص يلا روحي ادفني نفسك بقى علشان نرتاح منك. والست العجوز ساعتها بتقول له هو الكاس عامل كده ليه؟ ده شبه عجينه الكحك بالظبط. وبيروح بشير البيت لابوه وبيقول له ريا تشرب معايا. فبشير ساعتها مش بيرضى وبيقول ريا وانا عندي 12 سنه ابويا قال لي تشرب قعدت شربت معاه، ولما كملت 16 سنه اداني السكينه، بس انا كنت فرحان قوي انك مش طالع شبهي وعايزك تبقى اشهر لاعب كوره كمان وتاخد كؤوس كتير، وساعتها الماضي بتاعنا كله هيتمحي. وبشير ساعتها بيوافق وبيطلب منه ياخده هنا بالحضن. وبيشوف ريا بطاقه انشيل وبيسال ابنه مين دي، فبيقول له بشير ان هو لقاها في المحطه وهيبقى يدور على صاحبتها بعدين. فبيقول ريا لنفسه طلعت لابوك يالا ورزقك حلو قوي في الحريم. وبيروح بشير هنا تاني يوم ياخد انشيل من المحاضره ويسالها هو الكاس بتاعي فين، فبتطلع له من الشنطه بتاعتها كاس صغير بتاع الاطفال. وساعتها بشير بيزعق لها فبتقول له انشيل خلاص ابقى قول لي يعني انت اشتريته منين من انهي محل وانا اشتري لك واحد تاني بالظبط زيه. وبشير بيبقى مش قادر يمسك نفسه واصحابه ساعتها بيمسكوه وانشيل بتقول له ايه ده خلاص اديني بس 10 ايام وانا هعمله لك هنا عموله واجيبه ليك كمان. وبشير هنا بيهدى وبيركب الموتوسيكل وبتروح انشيل تتدلع عليه وبتركب وراه ساعتها. وبيروح الضابط لريا البيت وبيقول له الوزير عايزك هنا في الاسم وانا جاي علشان اخدك. فبيقول له ريا طيب شويه وهاجي وراك. فالضابط بيحط ايده هنا عليه علشان يقبض عليه وبشير ساعتها بيزعله وبيسق ايده كمان. وريا بيخلي ابنه يدخل جوه وبيقول للضابط خلي ابني يمشي يروح الماتش بتاعه وانا حكي لك بنفسي وانا مش عايزه هنا يتاثر بالموضوع ده. والضابط ساعتها بيوافق وبيمشي وبيدخل ريا لابنه وبيقول له انا مجرم وهو ضابط وده تعامله معايا عادي خالص وبيطلب منه ما يتدخلش في اي حاجه بتحصل معاه. وبشير بينزل الملعب واليكس بيقول له كل الجماهير اللي موجوده هنا بتهتف باسمك دلوقتي وانا هعرف اخليهم ما ينطقوش باسمك، اتمتع بشهرتك للحظه الاخيره. وبشير بيقول له انا هعلمك انك لازم تلعب علشان تكسب مش علشان تهزم العدو. واول ما بشير بينزل الملعب والماتش بيبدأ بيجيب جول وبيبقى ريا هنا في الاسم وبيقول له انا مش عايز ولا مال ولا سلطه بس عايز الحمايه لاهل بيتي. وهيرو بيقول له كلام مش كويس فبيقوم له ريا وبيقول له انت لسه صغير هو ابوك معلمكش ان الالفاظ دي عيب، وبيكسر الترابيزه كمان بدماغه. وبشير بيدخل تاني جول وبيكسب الماتش. وشارما بيتمشى معاه وبيقول له انت بكره هتبقى القائد لكرة القدم في الهند. وتاني يوم بيروح كثير لبشير وزمايله كمان وبيقول لهم ان اسمهم ما نزلش على القايمه. وبيروح ريا هنا لشارما المكتب وبيساله ليه ابني اسمه ما نزلش على القايمه انت عارف ان هو موهوب. فبيقول له شارما اللجنه لما شافت مسيره ابوه وقالوا ساعتها افرض هنا وهو في الاتوبيس وجه حتى حب ياخد بطاره منك ساعتها الفريق كله هينطر. فبيقول له ريا مش كل ابن بيطلع لابوه حرامي، ممكن ابنه يطلع ظابط واللي بيسخر ابنه هنا بيطلع دكتور. وبيتمع ريا ساعتها وبيقول له هو ملوش علاقه هنا بشغلي خالص. وبيخرج ريا هنا لبشير وبيقول له كل حاجه هتبقى كويسه واساميكم كمان هتنزل على القايمه. وبشير بياخده هنا بالحضن وريا بيوصل ابنه للمحطه وبشير بيقول له ان حبيبته هي اللي واقفه بعيده ماسكه الشمسيه هناك الحمراء دي. وريا بيطلب من رجالته يجيبوا انشيل وريا ساعتها بيقول لها مش انت اللي ابوك بيبيع الاسايس غاليه؟ وانشيل بتبقى مرعوبه قوي منه. وريا بيقول لها انا هروح اقابل ابوك علشان اطلبك منه هنا لابني. وبشير ساعتها بيحضنه وبيطلب منه ان هو ممكن يحضن حبيبته وبيروح يركب القطر علشان يسافر. وريا بياخد هنا ضربه بالسكينه من ظهره وبشير هنا بيصوت وبينط من القطر علشان يلحق ابوه. وبيبقى في مجموعه بلطجيه اتلموا على ريا وبصراحه ريا هنا حاول يدافع عن نفسه وضربهم كلهم بس كلهم بيتلموا على ريا وبيضربوه هنا بالسكاكين. وللاسف هنا بيقع وبيوصل بشير وبيموت المجرمين بالسكاكين وبيروح لابوه وهو منهار وبيحضنه للمره الاخيره. ومن ساعتها بشير قام ومسك السكينه. وبنرجع للوقت الحاضر وبيكمل كثير لكبيته وبيقول ان انا فضلت هنا في القطر وبشير هو اللي نزل. وللاسف رجعوا الفريق كله والكاس كمان راح. بس بعد فتره بشير قابل كثير وطلب منه ان هم يحققوا حلمهم وبيجيبوا كل الاطفال والبنات اللي
بتحلم ان هم يلعبوا الكوره. وبيقول كثير للكابتن ان بشير هو اللي كان بيختارهم وبيطعمهم بالاكل وبالفلوس كمان وباللبس، وكل ده من خير ما يكشف عن هويته. وبيطلب منه يوافق ان بشير يطرب البنات، وبيبقى بشير بيضرب هيرو ورافع عليه السلاح، وبيجي الظابط وبياخد هنا هيرو يحبسه، وبيجي كابتنه لبشير وبياخده المستشفى الكثير. وكثير بيقول له حلمك اللي راح هنا من 7 سنين لازم انت اللي تحققه. وبتركب البنات القطر، وبيجي بشير كاري وبيركب القطر معاهم، وبيفتكر لحظه لما ابوه قال له الكاس حلمنا اوعى تضيعه. وبيوصل تلهي وانشيل بتروح وراه بالعربيه، وبتفتكر يوم فرحها لما القديس قال لها موافقه على العريس ولا لا، فوافقت اخيرا. بس بشير ساعتها بيرن على القديس وبيقول له انها مغصوبه على الجوازه كالعاده، وان هو عايز يتجوزها. والقديس ساعتها بيضرب ابوها بالقلم، وطبعا الجوازه هنا بتبوظ تاني مره. وبيخلي بشير انشيل هي اللي بتكون المعالجه للفريق، وبتبقى فيبو هنا قاعده مع البنات وبتقول لهم انا مش هتطرب ولا هلعب الا لما بشير البلطجي ده يمشي من هنا. وسينو جنبها بتقول لها ما تنسيش اننا كنا بنلعب هنا حافيين واحنا بنكسب علشان خاطر نجيب هنا كاس لكثير. وبيتمشى هنا بشير مع حبيبته بالليل، وبتقول له انت شهرين بالظبط وتكسب الماتش وتتجوزني. وبيقول لها بشير ان هو محتاج يغير للبنات الفكره الوحشه اللي واخدينها عنه الاول. وبتساله انشيل انت هتخليني هنا اشتغل معالجه في الفريق بتاعك ليه؟ فبيقول لها بشير علشان محتاجك بصراحه جنبي. فبتقول له انشيل ايوه بقى اخيرا سمعت منك كلمه رومانسيه بعد 7 سنين. وبتاخده بالحضن، بس بيكي مكرم يرفع عليهم هنا السطور، وبشير بيحمي حبيبته وبيضرب باقي العصابه وبيروق عليهم على الاخر وبيخلص عليهم وضرب فاخر من الاخر، لحد لما النادي هنا كله بيطلع والبنات بيشوفوه. وبيزعل بشير ان هم شافوا كل ده وهو بيتخانق، وصوره البلطجي هتتاكد عندهم. وبيتعرض بشير للمساءله القانونيه وبيقول لهم اللي حصل ده والبنات مالهمش ذنب فيه، وبيخلوه ساعتها يستقيل ويسيب الفريق. وقبل ما يمضي الاستقاله بيدخل شرمه وبيقول لهم ان بشير طول عمره موهوب، وبيخليهم هنا يسيبوه يكمل في الفريق. وساعه الماتش بيقابل أليكس وبيقول له هو الماتش اللي احنا لعبناه كان اخر ماتش فزته ولا ايه؟ فبيقول له بشير لا ده كان اخر ماتش انا العبه، وبيسلم عليه. وبيبدأ الماتش وفريق بشير هنا بيدخل فيه اكوان وبيخسر كمان، وأليكس بيسلم عليه بكل شماته وبيقول له انا لو مكانك اروح البيت احسن. وبيبقى بشير هنا عند شرمه في المكتب وبيبقى عايز يستقيل، وبيقول له يشوف مدرب تاني للبنات علشان هم مش بيحبوه. وبيدخل صاحب بشير هنا بالعيال البلطجيه، وبشير بيقول له بلاش الكلام ده هنا قصاد القائد. وصاحبه بيقول له ده هو اللي بعت لك البلطجيه. وبيبص بشير هنا لشرمه وليه عملت كده؟ وبيحكي لنا شرمه من 7 سنين لما ريا دخل المكتب ومسك ايده هنا وتوسل اليه ان ابنه ملوش ذنب ان ابوه بلطجي. وشرمه ساق ايديه بكل استحقار وقال له العسر اللي انا قلته لك كفايه، وراح يغسل ايده هنا كاهانه لريا. وبعدها بيقول لريا الرياضه عن تذكاره، راجل الاعمال بيدفع ملايين علشان ابنه ياخد مكان هنا في الفريق، شوف انت هتدفع كام بقى وحط اسم ابنك في القايمه. فبيبص له ريا بكل استحقار ويقول له ولا 7 قروش، وابنه عمره ما هيوصل بالرشاوي علشان هو موهوب بالفعل. فبيقول له شرمه كل حاجه بايدي. فبيقول له ريا وانا هلعب معاك بس بطريقتي. وبيطلع ريا لابنه وبيطمنه ان كل حاجه هتبقى تمام، بس هو ما حكالهوش اللي حصل ده. وبالليل بيبقى شرمه هنا مخطوف وبينطلب من رجاله ريا، وريا بيجيب له هنا ورقه يمضي عليها على اعترافه بطلب الرشوه، وان بشير واللاعيبه الفقراء الموهوبه هيرفع اساميهم كمان في القايمه. فبيقول له شرمه انا كده هخسر وظيفتي. فبيقول له ريا احسن ما تفقد حياتك. وبيمضي شرمه هنا على الورقه، وريا بيرمي محفظه شرمه في البلاعه، وبيقول له ريا الفلوس اللي بتيجي من تعاسه الفقراء ملهاش لازمه. وبيسيب شرمه هنا يمشي بهدومه الداخليه. ولما بيروح البيت بيقول شرمه لاهله ان هو لازم يخلي بشير يسافر تلهي ويرجع كمان بخيبته علشان ريا يتحسر عليه. وبنرجع للحاضر وبيقول شرمه لبشير كده التين اللي على ابوك اتستت. وبيقطع بشير هنا الورقه بتاعه الاستقاله وبيقول له ان هو هيكمل مع البنات. وبيروح بشير هنا الملعب للبنات وبيقولوا له انت موجود هنا ليه؟ فبيقول لهم بشير انا هلعب ماتش معاكم 1 ضد 11، ولو سكلتوا فيا كون 1 همشي، بس انا لو سكلت فيكم
3 تكوان هتنفذوا كل اوامري. والماتش ساعتها بيبدأ وبشير بيرجع لايام زمان وبيورينا كل الحركات وكل المهارات كمان ولكنه بركات في ايام زمانه، وبيدخل ساعتها في البنات 3 تكوان وبيقفوا كلهم قصاده، ولما بيسألهم ليه خسرتوا امبارح كل واحدة بتعلق خيبتها على التانية، وبيبدأ ساعتها هنا يطربهم وبيقول لهم كل واحدة هتطلع هنا والمفروض تدخل جول جوه الشبكة، واللي هتخسر هتخلي كل الفريق يجري 10 مرات، وبتبدأ فيبو هنا وبتخسر والفريق بيجري 10 مرات ومينو عليها الطور وبرضه بتخسر والفريق برضه بيجري 10 مرات، وبنتا بتطلع وبرضه الكورة بتطلع بره الملعب والبنات بتجري 10 مرات لحد لما بيبقوا هنا مش قادرين خالص وبيجيبوا كل اللي في معدتهم. ولما سينو هنا بتطلع فيبو بتقول لها لازم تنشني صح، انا بصراحة ما بقتش قادرة اجري خالص تاني، وبتقلع سينو هنا التيشيرت واخيرا الكورة بتدخل جوه الشبكة وبتكسب ساعتها. ولما بشير بيسألها ايه اللي خلاكي تكسبي وما كسبتوش ليه امبارح، فبتقول له هنا سينو علشان الفريق كله ما بقاش قادر يجري، فبيقول لها هنا بشير هو ده السبب امبارح ولا ايه؟ وكل واحدة هنا بصل اسمها اللي موجود على التيشيرت، لكن النهارده لازم نلعب علشان الوطن. وبيقف بشير هنا مع نيسا وبيوري له صورة بنتين خايا وانيتا وانهم كانوا بيلعبوا للفريق وعايز يعرف مكانهم فين، وبيروح بشير يقابل سودا جوز خايا وبيقول له بشير ان هو عايز خايا تلعب تاني في الفريق وتصعد كمان باسم البلد، وبيقول له سودا انا مراتي قاعده واخده بالها من شغل البيت لكن انت عاوزهم يلبسوا شورت والناس هنا تشوف جسمهم. وبشير من العصبيه هنا بيكس على ايده وانشيل هنا بتهديه وبتسال سودا انت ليه ما اشتغلتش زي ابوك رجل اعمال، فبيقول لها سودا انا حلمي كان التلفزيون والاعلام وحققته ونجحت كمان فيه، فبتقول له انجيل الحلم بس مش للراجل وانك انت تجيب لمراتك لبس ومجوهرات، لكن لما كل واحد يعرف حلم مراته يساعدها علشان تحققه وساعتها هتبقى زوج صالح. وبتتمع ساعتها خايا وكل الستات كمان الموجوده في البيت، وبيروح بشير لبيت ام انيتا وبيسالها عليهم، فبتحكي له هنا من سنه لما ابوها راح لها النادي بالموتوسيكل وقال لهم انا بجري هنا وراك بقالي سنتين وانت مش عايزه هنا تيجي، فبتقول له انيتا انا مش البنت اللي انت عايزها، انا حلمي كرة القدم ومش عايزه اركز في حاجه تانية. فابوها قال لها كل ده علشان كمالك مقوي قلبك وبيفرجيني بقى هتقابلي العالم ازاي بوشك ده، وبيحدف وشها بكوره معبيها ميه نار وبتقع انيتا هنا على وشها وبتتحرق خالص وبتفضل في اوضه منعزله عن العالم، ولما اصحابها البنات بيصوروها مش بترضى تقابلهم وبتعيط ام انيتا وبتقول لبشير انها مش عايزه تواجه العالم حتى انا بدخلها الاكل من تحت الباب ومش بترضى كمان تقابلني. وبيطلع بشير هنا لانيتا وبيقعد ورا الباب وبيقول لها انا مطالب الفريق بتاعك، وبيقول لها انا هحكي لك حكايه صغيره. كان في مره ام حامل والدكتور قال لها الجنين هنا بينمو بس بصوره غير طبيعيه ولو عايزه تنزليه انا معاكي، والام ساعتها اتحفظت هنا بالجنين وفي العمر السنتين كل الاطفال بقوا بيمشوا، لكن هي اول خطوه خطتها وهي عندها 5 سنين، ولما بقت 8 سنين لعبت الكوره، ولما وصلت ال16 الدكتور قال لها لو كملت ممكن تتصابي بالعمى، لكن هي كملت وبقت كمان تلعب في المنتخب تحت سن ال18 وبقت تتحدى كل عقبه. عارفه البنت دي تبقى مين؟ دي انيتا، وبيسلمها كمان التذكره من تحت الباب، وانيتا بتمسح التراب من على المرايه وبتنزل معاهم وبتبقى في العربيه مخطيه وشها، وبشير بيوديها نفس المكان اللي حصل فيه الحادثه واصحابه بيكوبوا له ابوها، وانيتا لما بتشوفه بتهرب وانشيل بتمنعها ان هي تمشي، وبشير بيقول لها انا النهارده اخوكي مش المدرب بتاعك والخطب اللي جواكي لازم تطلعيه بالطريقه اللي ترضيكي، فبتقول له انيتا سيبني معاه اللحظه، وبتروح له هنا وباتوا بيديها البيضه اللي فيها الحمض، وابوها ساعتها بيبقى مرعوب وانيتا بتبعد البيضه عنه وبتشيل الماسك هنا من على وشها، وابوها مش بيقدر يبص لها وبتقول له انا مش هتمرك زي ما انت تمرتني، انا هخليك تتفرج عليا وانا بلعب الكوره وناجحه كمان، والنهارده انا مش محتاجه اتاري وشي علشان العب الكوره، وبتسيبه وبتمشي. وساعتها بشير بيسقف لها وبيبقى مبهور بالطريقه اللي اخدت حقها بيها، وسودا بيجيب مراته الملعب علشان تحقق حلمها، وبيجي يوم الماتش وكلهم خارجين هنا وبتيجي الحكومه تاخد بشير باي تهمه، وبيدي بشير الخطه لانشيل علشان تعرفها للبنات، وبتقول انشيل لغايه وانيتا ان اساميهم مش موجوده في القايمه، وبيكون بشير في الاسم وبيسال المفوض انا موجود بتهمه ايه، فبيقول له المفوض باي تهمه كنت ماشي في الطريق
معطل عربيات الوزير ورفعت عليه البندقيه، اي تهمه. وبيرن شرمه ساعتها على بشير وبيقول له البنات بصراحه صعبانه عليا قوي، انا لو مكانك اروح اشرب حاجه سخنه وانام شويه. والمفوض بيقول له 90 دقيقه وهسيبك تروح. وبيلاقوا موكب الوزير وعربياته تتعرض للبلطجيه، وشويه وبتتحدف على الاسم قنابل مثيره للدموع، وبيرفعوا كمان السلاح على بعض هنا في الاسم. والمفوض بيتحايل على بشير ان هو يروح هنا يحضر المباراه، وبيبقى بشير لابس ساعه سمارت وبيتواصل مع صاحبه هنا من خلالها ومحدش يعرف. وفيبو بتقع هنا على وشها وبتتصاب ساعتها، وبشير بيبقى رايح هنا بالموتوسيكل كاري، والبنات بتتصاب والحكم بيديهم كمان كارت اصفر. وبيروح بشير الملعب وانجيل بتقول له ان البنات الفريق التاني بيلعبوا بهمكيه وكسروا كمان رجل مينو، والحكم التاني احنا كمان كارت اصفر. وبيروح بشير لبنتا وبيقول لها سيبك من التفاحه اللي انت بتاكليها وعايزك تاكلي وخفلي الحكم هنا. وبنتا بتعمل نفسها بتجري عاتي هنا وبتدي للحكم كتف تجيبه على وشه وبتكمل اللعب، والبنات بتلعب هنا كويس. وفيبو ساعتها بتدخل هنا جول، وبيروح بشير لخايا وبينزلها الملعب وبتخبط البنت اللي من الفريق التاني هنا وبتثبت نفسها وبتدخل كمان جول، وبيتعادلوا بعد ما كانوا هنا خسرانين. وبتنزل انيتا الملعب والبنات بتبص لوشها بكل شفقه وبتفتكر انيتا كل لحظه هنا عدت عليها من ساعه ما ابوها هنا عايرها ورمى في وشها ميه النار، لحد ما بتفتكر كلام بشير وهو بيقول لها بسببك هتخلي الفريق كله يكسب. وبتلعب انيتا هنا، ولما البنت بتحاول تضربها في وشها انيتا بتقاومها وبتدخل كمان جول، والفريق بشير هو اللي بيبقى هنا سابقهم بنقطه وهم اللي بيكسبوا وبيتصعدوا كمان للنهائيات. وشرمه قاعد هنا وعينه بتتمع من الخيص، وبشير بيعمل للبنات هنا حفله بمناسبه ان هم كسبوا. وبتبقى انشيل ماسكه اختبار الحمل وبتبارك لغايه علشان طلعت حامل، وغايه ساعتها بتكون منهاره من العياط ومفكره انها مش هتعرف تلعب كوره تاني. وانشيل بتقول لها انت ما تعرفيش بطله التنس اللي اخذت الميداليه وهي حامل في شهرين، وبطله الملاكمه هنا اللي جابت الكاس وكانت عندها طفلتين، ويا ريت تفهم ان تربيه الطفل اصعب من كره القدم. وغايه بتطلب منها ان هي ما تعرفش بشير علشان ما يحرمهاش هنا من الصعود للنهائيات. وبتروح انشيل لبشير وبتقول له ان فيبو وسينو مش لاقياهم، وبيبعت بشير هنا رجالته وبيروحوا يطوروا عليهم، وبتيجي عربيه بترملهم هنا شكاره وبيروح بشير كاري يفتحها، وبتبقى فيبو هنا مهريه طرد وبينقلوها ساعتها بالاسعاف. وانشيل كمان بتعلق لها المحاليل وبتقول لبشير يفضل يضرب في وشها علشان ما تروحش في غيبوبه، لحد لما بتطلع هنا الدكتوره لبشير وبتقول له انها خدت هنا حقنه كوكايين ومفيش شهود انها انضربت، وللاسف مش هتعرف تعدي من اختبار المخدرات بكره وتلعب كمان. وبيروح بشير علشان يلحق سينو، وبيكون بشير هنا متكتف وحقنينه كمان بكوكايين، وبيشيلوا هنا الطاقيه السودا من عليه. وبيقول له هيرو ان هو لما خرج من السجن شرمه كان في استقباله بالعربيه وطلب منه يعمل كده، وبيوعده ان هو مش هيأذي سينو بس هيحقنها بس بكوكايين. والولد بيحضر هنا الحقنه وبيروح علشان يحقن هنا سينو، وبتبقى هنا بتتحايل عليه ان هو ما يقسيهاش. وبيكون هنا بشير فك نفسه وانقذها وطلب الحقنه هنا في الولد، وبيضرب بقيه زمايله. وبيفتكر بشير لما انشيل كانت بتقول له لازم تضرب وشها هنا على فيبو علشان ما تفقدش الوعي. وبيفضل بشير يخبط دماغه في العمود لحتى لما باقي العصابه هنا بتكيله، وبيقوم يضربهم كلهم وبيروق عليهم على الاخر وضرب فاخر من الاخر وبيخلص عليهم. وبتهرب سينو هنا وبيجري هيرو ويطلع يستخبى في الاوضه هنا، وبيطلع بشير هنا وراه بالسيف علشان يموته، بس سوبر ابنه هنا بيصرخ وبيقع من ايده الكتاب، وبشير مش بيرضى يموته قصاد ابنه وبيقول له لو قتلتك الطفل ده هيعيش هدفه ياخد بالطار ويقتلني. وبيروح ياخد الكتاب للولد وبيحضنه كمان، وبيقول بشير لهيرو انا انقذت حياتك علشان خاطر ابنك، حاول بس تتغير وتعيش حياه نظيفه. وبيسيبه ساعتها وبيمشي، وهيرو بياخد ابنه هنا بالحضن. والمباراه هنا بتبدا وغايه بتعيط وبتتحايل على بشير انها تنزل، فبيقول لها انا دلوقتي اخوكي مش المدرب ومش هينفع تنزلي تلعبي. وبيبدا الماتش وللاسف فريق بشير مش بيلعب كويس هنا، وبيدخل فيه 3 اجوان في الشوط الاول. وبيدخل هنا بشير الاوضه مع البنات وبيقلب عليهم الترابيزه وبيفضل يساعد معاهم، هو انتوا بتلعبوا على الملعب ولا نازلين هنا تغسلوا السكات؟ احنا كلنا هنروح البيت وكل واحده هتطور ليها على عريس. وبيساعد لبنتا ان هي مش بتستغل قوتها في الملعب ومستغلياها بس في الاكل، وبنتا هنا بتتعصب عليه وبيقول لها بشير وفري هنا خطبك
في الملعب بقى، ولما بتنزل الملعب تفتكر كلمة بشير وبتشوط الكورة بكل قوة وبتجيب كمان جون، وبشير بيبعت لها بوسة هنا وبنتا بتردها له هنا، وبعدها بيجي الدور على انيتا وبتدخل الجون التاني، وامها ساعتها بتتمع من الفرحة، وبعدها سينو بتبقى هنا في اخر دقيقة وبيدخلوا الجون التالت، وبيبقى الفريقين هنا تعادلوا، وساعتها الحكم بيديهم وقت اضافي لمدة 5 دقايق، وبيدخل جون في فريق بشير، وبيدخل هنا لفريق اكس برضه هدف، وبيتعادلوا برضه لحد لما بيجي الدور على غاية، وبتفتكر لما امها قالت لها ان انت مكانك في المطبخ وسيبي الفوز للرجاله، ولما غاية هنا قالت لبشير الطفله اللي في بطني مش هتمنعني عن حلمي، علشان كده نسيلها تلعب، وبتشوط الكوره وبتجيب الجون وبتعيط كمان من الفرحه، وبشير بيعيط وبيفتكر ابوه لما قال له الكاس لازم تجيبه للبلد، والبنات بتتلم حواليه، وفيبو ساعتها بتعتذر لبشير بصوت عالي وبتروح له هنا وبيهنوا بعض، وبشير بيحضن حبيبته وبيحضنوا ساعتها كثير، وبيخلوه كمان يتصور بالجاز، وبيرن بشير على شرمة وبيقول له شفتنا واحنا بنكسب ولا بعت لك كمان الفيديو، فبيقول له شرمة انت كسبت الماتش بس ما كسبتنيش، انا اللي هبعت لك ناس تحلل البنات، وبيقول له انهم شربوا مخدرات وهيسحبوا كمان منكم الكاس، وشرمة وهم بيفتشوا شنطته في المطار بيلاقوا معاه كمية كوكايين، وبشير بيقول له الف مبروك على الاعدام يا اخويا، وبيجي هيرو هنا لبشير وبيقول له ان ابنه عايز يتعلم الكورة وبيطلب منه ان هو يدربه، وبينزل سوبر هنا من العربية وبيجري على بشير، وبشير بيسأله عايز تبقى زي كريستيانو ولا ميسي، والولد بيقول له عايز ابقى زي بشير، وبالحضن هنا كمان، وبكده بيكون خلص فيلمنا، وما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة. مع السلامة.